تقرأي هالكتاب. سما، شو ما بدك البسكويت تبعك؟ إيه شكرا، كنت نسيانتهم. حساس. عن جد شكرا، هذا أطيب بسكويت بالعالم. صحتين. شو هالشغل يلي شغلتيه؟ أنا شغلي أنا؟ ليش شو؟ المنيو كله غلط. إيه بعرف إنه غلط، ما أنا بعت الصح على المطعم مشي الحال. عن جد؟ وينها بدي أشوفها؟ إيه طولي بالك فرجيك إياها تكرم عيني. طولي بالك، ليك ها؟ منيح، رح تضل عيني عليك لأنه عقلك مش معك، ويا ويلك يا ويلك إذا بتغلطي. كيف يعني عقلي مو معي؟ ما فهمت شو قصدك؟ أنت بتعرفي كثير منيح شو بقصد، بدل ما ترسمي وتخطي تشتغلي على حالك لتطوري بهالشركة. لا مسيو مالك وصل. انتبهي على حالك، حضل عم براقبك.